ما كاينش كي غنفسر لك كاع، وحق الله زعما احساس زوين زوين بزاف، ما نقدرش نوصف لك. عرفتي الفرحة باش طرت بزاف وحق الله. ملي جاو صوروا معايا وانا واخا هكاك ما مصدقاش، نتلقى في الظلام زعما جات هي هذيك، لان كنعرف المنافسين كاينين بزاف، ماشي غير انا وحدي اللي كاينين. مع 11 الليل بالضبط كنت جالسة هنا في الحانوت، وجالسه كل مرة كنبدا تنقلب واحد شوية، تتلقى مع ديك تقريبا مع ديك 11 هزيت التليفون تنقلب، تتلقى سميتي كاينه، انا هي الاولى اللي دينا وفيها عمري لي شخصية. مشيت طرت تنجري، مشيت عند بنتي قلت لها حليمة حليمة راه جات فيا القرعة. قالت لي واه الا جات فيك القرعة، قلت لها والله الا جات فيا القرعة صافي طرنا بالفرحه، ما قدرنا فرحه في الحق ما قدرنا. تقول لي سيري قوليها لبابا، مشيت عند بابا نقولها ليه، قال لك واه، قلت لها راه عليا وليك ماشي وحدي انايا. كنت كنطلب الله ديما ليلا ونهارا باش تجيب السيدة عندي، حيت انا فايت مشيت ليها في 2007، كنطلب الله تجي فيها العمرة هي. كنشكر بزاف اتقدم حيت لحقاش فكروا لمول الحانوت في هذه المسابقة هذه. وما كنتش مصدقاها، والله ما كنت مصدقاها، قلت لها انا طلقتها في يد الله، جات مرحبا بها، ما جاتش الله زعما ما فرزقش. قلت لها واش نشارك، هي عاوتاني صيفطوني ثاني لعمره اخرى. أتقداو تقدم الموسم الثالث ديال مسابقة أحسن مول الحانوت. صوتوا على الممثل ديال مدينتكم ولا البيسري اللي عزيز عليكم، وصيفطوا الرقم ديالو في واتساب على 0707 778 778، وتبعوا نتائج مسابقة أحسن مول الحانوت على الصفحة الرسمية ديال أتقداو.